أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. नाजरीन, इंशाअल्लाह आज हम पंजम कलमा पढ़ना सीखेंगे। पंजम कलमा अस्तगफार। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ذنبٍ أذنبته ذنبٍ أذنبته عمدا أو خطأ عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وستار العيوب وغفار الذنوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العلي العظيم.